4 شخصيات لازم تسامحيهم، ده لو عايزه حياتك تتغير. تعالي اقول لك عليهم واحنا بنتمشى. طبعا لوليتا هتقتلني عشان بقالي يومين عيان عندي برده ما اتمشيناش. خلاص يلا بينا يا هانم. لو مش عارفاني انا هبه فوزي، NLP لايف كوتش ومؤسسه نادي عن ايجيبشن جيرل، ودي سلسله الفيديوهات اللي بكلمك فيها عن التسامح وحقيقته وازاي تعمليه. حقيقه اتفقوا عليها كل الفلاسفه والمختصين في علم الروحانيات، انك مش هتكوني سعيده غير اذا عشتي في الحاضر بهو حقيقي. لكن لو لسه عايشه في الماضي وبتفتكريه كتير وبتعيطي على نفسك، يبقى في غضب لسه ساكن جواكي بسبب حد انت لسه ما سامحتيهوش. اهم 4 لازم تسامحيهم. رقم 4 اهمهم. رقم 1 اهلك، مامتك وباباك، مش عشان كانوا مثاليين او عشان هم ما غلطوش، ابسولوتلي نوت، لكن لانهم بشر وربوكي على قد وعيهم وقتها، وعملوا اللي عليهم من وجهة نظرهم على قد المتاح عندهم وقتها. تاني حد شريك قديم، حد ارتبطتي بيه، اتخطبتي له او اتجوزتي وانفصلتي عنه. افتكري ان اللي حصل كان درس لابد منه، لكنه مش سجن مؤبد لازم تفضلي عايشه فيه. العلاقه خلصت ليه لسه شايله حطامها. رقم 3 اي حد اذاكي في السكه، مديره قللت منك، صديقه وخذلتك، قريبه جرحتك بالكلام، لو لسه فاكره الموقف لازم تطلعي طاقه الغضب اللي جواكي دي وتحرري نفسك منها. التمسك بالغضب ده مش حمايه ليكي، لكن هو حبل يربطك بالماضي ومش مخليكي عارفه تعيشي الحاضر بتاعك دلوقتي. رقم 4 واهمهم، انت سامحي نفسك. سامحي نفسك على كل غلطات الماضي، على السذاجه، على قرارات الغلط، على لحظات الضعف. دي كانت نسخه قديمه منك وده كان وعيها وقتها، ورحلت وانتهت واتعلمتي الدرس، وانت دلوقتي نسخه جديده اكثر وعيا منك علشان تعيشي النهارده خفيفه. فلو عايزه تكسبي حريتك وتعيشي في الحاضر، ما تنسيش تتابعي سلسله التسامح، عشان هنا بنبني سوا الشخصيه اللي قادره تخلق الحياه اللي طول عمرك بتتمنيها، مش اللي بتتفرض عليكي. بس خلاص.